السلام عليكم، شو اخباركم؟ معكم قيس من قناة قيس جيمر. اليوم عندنا فيديو جديد من لعبة ماينكرافت، وياي صديقي مجتبى. هلا. هلا هلا هلا. وطبعا اليوم شباب انا راح ابني البيت، فانا بنيت شوية من الهيكل مال البيت. ان شاء الله بالحلقة الجاية راح تلقوا كامل، بس اشوفكم الهيكل والهاي، وطبعا نشوفكم تعديلات على البيت وشوفكم هاي النافورة ان شاء الله يصير نشوفكم التعديلات. okay شباب، وصلوا ما جاي تشوفون هذا مجتبى. مجتبى احكي لهم ايش بنيت؟ okay. انت ايش بنيت؟ okay، بنيت بالبيت مالتي. تعال. تفضل. خلينا نبدا بني البيت مالتي. تفضل. طبعا شباب هذا mod الخريطة، ان شاء الله راح تلاقون رابطه جوا بال description. هم مجتبى ما عنده mod. هاي سويت تعديلات بالبيت، بالمخزن. هاي انت شوف. شوف. فوق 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 فوق. شوف. آه. الله، هاي بلكة الماجما بالتعديل. هاي لقيناها باب بالنذر. النذر. النذر بس اكتشفناه اصلا. هاي التطوير بعدني بعد كتب شوية. okay، هاي التعديلات وبعد وهاي الصناديق، وبعد شباب diamond ظلينا الله تقريبا ايش قد مجتبى؟ والله ساعتين هواي- ونص. هواي. ساعتين من هناك ندور. سوينا نافورة جدا حلوة. هاي نافورة. جميلة. اجي اشوفها شوية جاي. ارجع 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 ارجع. شو ايش قد قيمة من عز الشباب. هاي المزرعة كلكم شي، هاي ال mob trap. ان شاء الله انت راح تنزل الحلقة. هذا الحلو، جديدك مجتبى. هذا هذا الحصان جابه، وين جبته؟ والله جبته ذاك مات، جبت واحد غيره. جبت واحد. رحت للقرية كان القى واحد بالله، كان اجيب انت تجيب ابو صابر، بس هذا احلى. يلا، هاي بوابة نذر همين سوينا. هاي شو اسمه. هذا mob trap. وجمعنا iron، وهاي وهذا خشب ما تقدر تجيبه والله والله. وطبعا هاي شو اسمه، هاي التحديث او هاي mod الخريطة سوى شيء كلش حلو، يعني بس اكسر الخشبة طاق. هذا اثاث البيت بعد ما okay، هاي مسوي. بوابة نذر. هاي بوابة نذر. طبعا مصطفى سوى هاي شو اسمه pickaxe. okay. ان شاء الله راح تكون حلقة مخصصة كل البوابة النذر، هاي كلكم شايفين. تقريبا ربع ساعة. ايه، هم اقدر شوي. okay. بعد هاي شنو؟ شايفينها وهاي. يلا ابدي بمشروعك، خلينا ننام ونبدي بمشروعك. يلا. okay، صباح الخير، شلونكم؟ ولا ولا ولا. الو. طبعا شباب ال diamond والله هو جمعنا هواي. ايه طبعا. okay. هذا بعد ايش عندنا؟ لا بعد خلينا نشوف. بالضبط، بس بمشروعك خلينا نستغل الوقت. هذا ما عندنا شيء. هذا المشروع مالتي شباب. هو بيت. ها، إيه. ولا شيء. بلشت يعني. وهذا ما مش صبرنا، هذا قبر هذا قبر. هاي طبعا هذا البيت راح تشوفوه صغير، بس راح يكون شكله من شو اسمه رهيب. بيت صغير بداية. اس راح تشوفوه وراح تشوفوه بالحلقة الثانية وراح تقولوا لي سوينا مزرعة قصب سكر. ايوه، قصب سكر انا سويت لي. بعدنا سوينا نصها يعني تقريبا. انا بعدها ما كاملة. كان شوية نصها، اما مسوي كتب. شوفوا ها شباب، هاي بعدنا هاي بالبداية. هاي شو اسمه. عندنا ما معدين عليه. هاي انا سويته. okay. redstone هاي. بعد وهاي الجزر. يلا. جمعناه من ال mob trap. ايه. زومبي كتنوك جاي يطلع جزر. وانا ظليت كاثر بيه. ايه، ظل يكاثر هواي. صار هواي. بعد شنو؟ يلا. هذا الحصان خير. ناخذ مشروع. خلينا ناخذ الحصان. okay. يلا. انت اطلب اي. اه. او خاف يموت، هذا يموت. لا، انا لا. ما عليه. يلا. هو حصان جيد. شنو؟ انت وينك انت وينك؟ طيب عليك. والله صار رهيب. شباب كتبوا لنا بال comment مجتبى غير مالت هذا الحصان ولا لا؟ اي شباب، اكتبونا بال comment غير الحصان شو تريدون وشو تريدون يعني اسميه الحصان. okay، حتى الكلب مالتي، كلب بعدني ما مسميته، يعني انتو اسم من يمكم. انا مع الاسم عليكم. من نجمع هاي name tag. okay، yep، يلا. جلبت من okay. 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 يلا. okay، سباق. لا يا معود، روح ابني. هسه انا بعدني هسه جاي اشتغل هذا البيت، النافورة، اشوف. okay، يلا. خلي كاظم ذولي. مو كاثرتهم. بالجزر ما عندك. اوه، ذول هواي. بس تعال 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 تبني. اي okay، يلا. هذا مجتمع شوية قلبه عنده في ال okay. شوية ما جاي اسمعك. إيه. لا، ضعيف. ايه، تعرفون الناس بالعراق؟ زبالة. زبالة. انا يتابعونا من السعودية، ما تعرفون شنو النت عندنا. اوه، طلعت. كتكوت. طلعت كتكوت. يلا انت اشمر اشمر يا ورا. الله، تعادل. تعادل. الله. الله، انا طلع، انا طلع. انا طلع. انت ما طلع. انا طلع والله. انا هو ما والله تعادل. طلع والله. والله طلع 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 علي طلع علي طلع علي في ذيك. وش لا، تبغى؟ شنو طلع؟ نقلو. سدها. انا اخر لحظة سدينا. وين سدته؟ مفتوحة. هاي تريد تكبس. أوه، شيء. أوه، أوه. no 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 no. هاي شنو طلعتين كلهم؟ يلا أبدا أبدا. ايه، حجني حجن انك تناظر قتل. لا يا ورع. واحد لبس واحد. يلا امشي. يلا، راح تبني بيتك؟ اقول لك ايش فيه. راح تبني بيتك؟ اقول لك ايش فيك سكنه شو skin. والله ما ادري شو هاي، من نزلت mod الخريطة من نحول على ذاك ال skin يطلع من طبعا واحد هذا بيت الجهاز. مهيمن هسه جاي يكمل بيه، طبعا النت ضعيف عنده، خطير ولد فراح يسوي. ما يقدر يعني يحكي ويانا. okay. لا، ما تألمت منك بس okay. يلا ابني بيتك، يلا. okay، بس شو نسوي؟ okay، يلا. طب لل Nether ونطلع. كيف؟ يلا تعال خلينا. يلا جيت. وينك؟ بصراحة يا ورا. انت وينك؟ يم البيت؟ جيت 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 جيت. طبعا mod الخريطة كلش يساعدنا. يلا يلا، راح نطب لل Nether نستكشفه ونطلع ايش شوية، مو؟ yep، طبعا شباب ما لحد الان ما لقينا قلعة. طالع ال Nether. انت عندك waypoint مو؟ okay، اي عندي، اي صح. يعني ما انت يلا وين؟ والله ما اعرف، اي ال Nether هذا انا كاتبه، ما ادري صحيح غلط. ما شو نجمع؟ والله ما ادري شو نجمع وري. بابا اطلع. حلو، لافا والله شيء. لك لو جايب dirt كان خلصت هنا. اوه، هاي شوي هنا هنا اشوف، بشوف ايش قد magma block. شوف شباب. جمعت ال stack هنا انا طفر، شوف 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 مليانة. لكن انا اريد من هذا شو اسمه هذا الضوء. glowstone. glowstone. انا عندك هذا. لا، هذا شنو؟ شو اسوي بالديكور؟ okay. يلا هسه وين نروح؟ راح اوقع باللافا. اتوقع يمكن اقدر اقمص هسه، يلا. باللافا؟ خلينا نرجع. انا ما رجعت، انا راح اظل بال Nether. شو تسوي؟ اعيش بال Nether. يا خراب. راح اعيش شباب، راح انتحر طاح. وشنو؟ مو مزل، لا لا مش لابس. يلا اقمز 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 اقمز، ما تموت ما تموت. انا اكيد انا اشوف لك راح يكسر. اوه. شنو؟ طبعا شباب، هاي معلومة هم مجتبى قال لي اياها، لك اذا توقف على هاي البلوكة الماجما، شو اسمه، دروعك تروح تتكسر. اي، انا صار بي راحت الشبكة. ثلاث قلوب. انا ما ثلاث قلوب والله. لك لا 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 لا. انا دروعي راح يروح صحيح. اطلع يا ابوي. خلينا نشوف، اوه هذا اللي اريده. شنو، glowstone؟ glowstone. glowstone. هو اللي اريده ده. اي، هذا غريب شوي. مالتي، هذا مالتي. ايه، اخذه. okay. شنو؟ حلو، هذا اللي لا مجتبى، صدق جايبين ال dirt مالته. لا تكسره بال pickaxe، لا تكسره بال pickaxe. بعد وين؟ بال shovel؟ لا لا، ولا بال shovel، كسره بيدك، لان هذا ايش قد noob. يلا يلا. بابا، انت من علمك ماينكرافت؟ كيس جيمرز. okay، مجتبى مجتبى. مجتبى. لك شوف هذا، شوف هذا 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 هذا. وين؟ لك هذا راح يقتلنا. تعال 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 وراي، تعال تعال نونا نونا، تعال. لك هذا. لافا. لا لا لا، ايش هذا بيه من اللعبة؟ اعطيك اياها صورة؟ ايه. لا. هسه انت ايش قاعد عندك من هذا؟ glowstone. هذا ما ما تدري؟ okay، ننهي؟ ها؟ ننهي الحلقة؟ والله ما ادري. okay، هسه شو نسوي؟ جاي اصعد اني. لحظة، عين طيب ديال. ما عندي ديث، انا جاي اصنع من هذا الاحمر. صدق؟ طيب طيب، شوية طيب. ما عندي. لا، اوه والله ولا استخدم خشب. عندي dirt، عندي dirt stack. بعد شكله. والله ما ادري، انا عبالي راح اوقع. لك راح نرجع، وهاي هاي طلعت انا مدافع. دوخر، اريد. انت وقعت، انا ارجع اضربك بس انت وقعت. okay. دعوه، ما بيتك من هذا. انا عبالي تكسر. اي عبي ديت الثانية. يلا يلا، امشي امشي، خلينا نرجع. okay. هكذا 21 اعطيك اياه. يلا. يلا هسه راح انزل. okay شباب، لهنا وصلنا نهاية المقطع. اذا عجبك المقطع فجر المقطع ب like واشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، والسلام عليكم. عليكم.